في قاعدة فقهية بتقول العادات تتحول إلى عبادات بالنيات. يعني لو قلتلك هل انت بتاخد ثواب لما بتاكل وبتشرب وبتنام؟ هتقولي لأ. حلو، مش بتاخد ثواب لأن الأفعال دي بتقع تحت بند المباحات، والمباح لا بتثاب على فعله ولا بتقسم على تركه. أهي القاعدة دي بتقولك إنك ممكن تاخد ثواب على أكلك وشربك ونومك وأي أمر اعتيادي تاني بتقوم بيه، وده في حالة واحدة بس، إذا قرنته بنية صالحة. النية الصالحة بيكون ليها أشكال كتير، زي مثلا الامتثال لأمر ربنا أمرنا بالأكل والشرب، فقال سبحانه وتعالى كلوا من طيبات ما رزقناكم، صدق الله العظيم. وعندك مثلا حفظ أبداننا، ربنا ائتمنا على جسمنا، فقال سبحانه وتعالى ولا تقتلوا أنفسكم. ففكرة حفظ الجسم دي نية صالحة إن شاء الله تثاب عليها، ونية التقوي على العبادة، ونية التمتع بنعم ربنا علينا وغيرها. في كل الأمثلة اللي فاتت دي حضرتك بتبقى مشغل عداد الحسنات وانت مش واخد بالك. وعامة فكرة استحضار النية على المدى القريب هيخليك شايف ربنا في كل تفصيلة، هتبقى نوعا ما مصحصح كده، مش ماشي ورا أهوائك. الصحابة كانوا بيبحثوا على الثواب في حركاتهم وسكناتهم. وافتكر قول معاذ رضي الله عنه: إني لأحتسب نومتي كما أحتسب قومتي. بس يا سيدي، أتمنى أكون وصلت لك المعلومة بشكل خفيف على قلبك.